كيفاش تعرفي الدري اللي معاك واش كيبغيك من نيتو ولا مدوز معاك الوقت؟ اول حاجة خاصو ما يكونش كيسبك. Normalement الدري الا كان باغيك غيكون محترمك ومستحيل يوصل معاك ديك ال niveau ديال السبان ولا شي plan فحال هكا. واخا الدري اللي درتي، واخا تكوني خاطئه في حقه، ما غاديش يبغي يسبك. يقدر يتقلق ويبلوكيك ولكن ما يسبكش، حيت ديما غيبقى محترمك. هذه الاولى. ثاني حاجة خاصو ما يكونش كيقارنك بالدريات. ما عمرو يبقى يقول لك شوي فلانه كيفاش كدير مع فلان ولا كذا. الا كان باغيك غتبقاي ديما تبيني له انت انسانه متكاملة وغتباني له بلي ما كاينش في حالك، donc ما عمرو يقدر يقارنك بشي واحد اخر. وثالث حاجة واهم حاجه، خاصو يكون ما كيقيسكش. الا كان كيقيسك عرفي مدوز على الوقت، حيت normalement الدري اللي كيبغي شي بنت من نيتو ما كيزعمش عليها وما كيزعمش يقيسها، كيبغي يخليها هكاك حتى الحلال. Sinon كان كيقيسك، كيزعم عليك دوك الحركات وكذا، عرفي باغي يدوز غير وقت، وهذا ما كان.